البروبيوتيك هي البكتيريا النافعه دونك اللي نلقاوها في الامعاء ديالنا. لي بريبيوتيك دونك هي الغذاء تاع هاد البكتيريا. اوكي. دونك البكتيريا تتغذى من لي بريبيوتيك. دونك هاد لي بريبيوتيك هما اللي يساعدوا في النمو والتكاثر تاع هاد البكتيريا. دونك وين نلقاو لي بريبيوتيك ولي بروبيوتيك؟ باغ اكزومبل كيما لي بروبيوتيك جينيرالمون نلقاوهم في الحليب ومشتقاته. البن سي لي اكسيلون دونك غني بهاد البكتيريا النافعه. نلقاوه في الياغورت، نلقاوه في المخللات. دونك الناس اللي تعاني من لا طونسيون اكسيتيرا نقول لهم اكيد انه ما يحقش ياخذوا كميه كبيره، ولكن لو كان ياخذوا كميه صغيره يديروا في بالهم باللي راهم خداو الاف تاع البكتيريا النافعه اللي حتنفعهم في الجسم ديالهم. بالنسبه للبريبيوتيك قلنا هي الغذاء تاع هاد البكتيريا النافعه، هي عباره عن الياف. دونك سي بور سا اللي حنا دائما نركزوا على الالياف، نقولوا لازم الغذاء تاعنا يكون غني بالالياف غني بالالياف. دونك من بين هاد الالياف كاين الياف اللي هما عباره عن بريبيوتيك. دونك وين نلقاوهم؟ نلقاوهم في الخضار والفواكه وخاصة الفواكه. دونك جميع الفواكه تحتوي على دي بريبيوتيك لأنه هاد الألياف ما يتهضموش. دونك ما يتهضموش راح يروحوا للمعي الغليظ وتما هذيك البكتيريا النافعة راح تتغذى منهم وراح تتكاثر. دونك نلقاوهم في باغ اكزومبل الحبوب الكامله كيما الشعير كيما القمح، نلقاوهم حتى في الشوفان، نلقاوهم كذلك في البقوليات، نلقاوهم في المكسرات. دونك هنا هادو كامل نلقاو فيهم لي بريبيوتيك اللي هما قلنا اللي يتغذاو منهم البكتيريا النافعه، وهي مفيده كثير للجسم تاعنا. كما قلنا منها اللي تبدا المناعه ولا 80% تاع الجهاز المناعي باش يكون قوي لازم تبدا من صحه تاع الامعاء. كما كذلك كاين بزاف دراسات تبين انه هاد البكتيريا النافعه تقي من المرض السكري النوع الثاني. كامل امراض الجهاز اللي متعلقه بالجهاز الهضمي دونك عندها علاقه بهذه البكتيريا النافعه. دونك يكون عندنا نقص في هذه البكتيريا راح يكون عندنا عده مشاكل في الجهاز الهضمي من بينها لا كونستيباسيون. دونك كاين بزاف ناس تعاني من الامساك. هذا الامساك ديجا هو في حد ذاته مشكل بالنسبه للبكتيريا النافعه لانه هذوك الفضلات هي عباره عن فضلات عباره عن سموم. لو كان يقعدوا في الكولون ديالنا دونك يقدروا يقتلوا لنا هذه البكتيريا النافعه. دونك كذلك الناس اللي تعاني من المرض تاع لو كرون دونك هادو كاع عندهم علاقه بالبكتيريا النافعه. هذه بالنسبه للبريبيوتيك هكذا سو سوا لو برو ان فيت هما يمشيو كيف مع بعض. ما تقدرش العامل تاع البروبيوتيك اللي هي البكتيريا النافعه ما يقدرش يكون بلا لي بريبيوتيك اللي هي الغذاء ديالها. صديق تتغذى منها. هي عندنا حنايا البكتيريا النافعه راهي موجوده اصلا، هي موجوده في الامعاء ديالنا بصح باش تكبر وباش تنمو وتتكاثر لازم لها الغذاء تاعها. الغذاء تاعها هو لي بريبيوتيك. اوكي. كاين نوع من الاغذيه اللي يضروا هذه البكتيريا؟ ماشي اكيد انه كاين بزاف انواع من الاغذيه اللي يضروا هذه البكتيريا. دونك الا كان الغذاء تاعنا غير صحي راح يضر ويدمر هذه البكتيريا النافعه. دونك تو سكي سكر بلان ولا السكريات البيضاء ولا البسيطه راح اللي ياكل بزاف سكريات البسيطه راح يدمر البكتيريا النافعه ديالو، راح يدمر المناعه ديالو. دونك اللي ياكل بزاف المقليات، اللي ياكل بزاف لي فاست فود اكسيتيرا، دونك الغذاء الغير صحي هو اللي راح يدمر لنا هاد البكتيريا النافعه. كذلك عندنا القلق، لو ستريس، الزعف اكسيتيرا، دونك هادو ثاني تاثروا. وعندنا حاجه مهمه اللي لازم نهضر عليها ونقطه مهمه ايمان. كما تشوفي احنا في الجزائر غير يوجعوا راسو يروح عند الفارماسيان يشري دي زانتيبيوتيك ويشربهم. دونك من بين الحاجات اللي فريمون يدمروا هاد البكتيريا النافعه عندنا لي زانتيبيوتيك كي تكون لوتوميديكاسيون، معناتها الانسان هو وحده يروح يداوي نفسه. دونك كيف علاش حنا ديجا كي نشربوا بزاف لي زانتيبيوتيك واش يقدر يصرى لنا اون ريزيستانس صدير نولوا مقاومه لهاد لي زانتيبيوتيك. الوغ كي تشربي لونتيبيوتيك نون سيلمون ما قتلكش البكتيريا اللي راكي تحاربي فيها وقتلك البكتيريا النافعه.
دونك ما نفعني هنا وزاد دمر لي هذه البكتيريا النافعه اللي راح تكون هي المسؤوله على المناعه ديالي. يعني نعاودوا ندوروا نعاودوا نقولوا دائما للغذاء والنمط الغذاء الصحي السليم. اكيد.